الخير، معكم شيوات فاطمه صالح. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم جوج ديال لي كروكيت كيجيو غزالين صراحه، نتمنوا تجربوهم. واحد لي كروكيت غنوجدهم بطاطا، وحده غنوجدهم بالبصله وصدر ديال الدجاج مقطع طريفات ولا صوص بيشاميل. بالنسبه للبطاطا خديت نص كيلو ديال البطاطا 500 غرام، غسلتها مزيان وسلقتها بالقشره وقشرتها ومعكتها مزيان. ها هي كما كتشوفوا معكتها مزيان، وغنضيف لها المعدنوس قطع رقيق، نضيف المعدنوس وغنضيف ملحه على حسب الذوق ديما، شويه د البزار. غنحرك هادشي مزيان منين تحركوا ذوقوا الملحه بعدا. وغندير شويه د الزعتر، غنضيف شويه ديال الزعتر محكوك ونخلط هاد العناصر. نخلي دابا هادي على جنب، نخليها دابا. هنا عندي البصله، عندي جوج بصلات، عندي صدر ديال الدجاج مقطع طريفات. دابا ان شاء الله غنوضعهم في المقله، وغندير لهم شويه ديال الزيت، شويه ديال الملح، شويه ديال البزار، وغنشحرهم مزيان حتى نشحرهم ان شاء الله. وغنتلاقى بكم ان شاء الله تشوفوا معايا المراحل باش نصاوبوا البيشاميل. ها هي داك البصلات تشحرات مع طريفات ديال الدجاج هما، مع شويه د الملحه وشويه د البزار. دابا غنضيف 2 كيسان ديال الحليب، في الكاس الثاني. هي الكاس الثاني، نجمعو بالدقيق. نضيف معلقه الاولى، الثانيه، الثالثه، وغنحرك حتى تنشف لي داك لاصوص. الا خصكم الدقيق زيدوا. غنزيد، قلت لي غنزيد واحد المعلقه، يعني دابا 4 د المعالق عندي صافي. نحرك وغنضيف. ها هي بدات كتنشف. غنضيف دابا بوزه نحكها، صافي. غير شويه ما تكثروش البوزه حيت كتمرر. نحرك، شتي ها هي صافي بدات كتجمع. وغنضيف الزعتر محكوك، حكيتو بين يديا. صافي نحرك دابا. انا نستمر في التحريك حتى تنشف لي هاد لاصوص مزيان، وغنخليها تبرد في المجمد. نديرها غير في الثلاجه حتى تبرد، وعاد نتلاقى بكم ان شاء الله باش تشوفوا الشكل التتمه ديال الوصفه ان شاء الله. هذاك الدجاج بلا صوص بيشاميل ها هو برد، جبته من الثلاجه. ها هي بطاطا. دابا ان شاء الله غنصاوب معكم. ها نتوما كي شفتوا صاوبتهم من قبل، انا غنوريكم دابا الشكل ديالهم. ناخذ بطاطا، ناخذ بطاطا هكا، وغنوضع هنا
هاد الطريف ديال الفرماج، درت انا موتزاريلا هكا، كتجمعوه كوره هكا صافي. غنحطهم هنايا، غنزيد عاود معكم وحده. هي بسطوها بيديكم هكا، وغناخد طريف من الجبن موتزاريلا هكا، ماشي مشكل كنصاوبوها. وتزيروها بشرط تكوروها، زيروها مزيان هاهي هكا. هنايا دابا غنصاوب معكم هادو ديال البيشاميل، خذوا قياس هكا هكا صافي هكا. هذا هو الشكل ديالهم. نخليهم هنا، نزيد معكم وحده. هاني خذوا في الاول القياس اللي غيبان لكم هكا صافي. ديروا على هذا الشكل صافي. دابا انا غنكمل هاد الكميه اللي عندي، وغندخل هادو المجمد على الاقل واحد نص ساعه في المجمد. هما كل ما بقاو في المجمد حسن باش ما كيطرطقوش. منين غيجمدوا غنسخن المقله من قبل، غتكون سخونه بالزيت، وغناخذ هنايا خديت 2 بيضات غنطربهم. عندي هنا الدقيق الابيض الفورس، عندي هنايا شابلور. الشابلور يعني هذا خبز حمرته وطحنته وحصلت على هذا الشكل هكا. وديك الساعه ان شاء الله منين نكون كنقلي وغنوريكم التتمه ديال الوصفه ديالنا. بعد ما جبتهم من المجمد هما جامدين، ضربت هنايا البيض وسخنت الزيت وضعتها في المقله سخونه. ان شاء الله ناخذ كروكيت غنوضعهم البيض طرب هكا، غنوضعهم الفرص او الدقيق الابيض، وغنردهم مره ثانيه للبيض. هذا هو السر ديالهم باش كيجيو منفوخين. فيهم داك الجبن، هو كيجي داك الجبن فيهم غزال. نتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم نتوما والوليدات. وهادو ها هما كيجيو بداك لاصوص بيشاميل، كيجيو حتى هما هكا زويونين صراحه وكيجيو بنان. نتمنى تجربوهم لافراد العائله ديالكم والوليدات ان شاء الله. وبالنسبه للناس اللي اول مره غيشوفوا الفيديو ديالي يتابوناو معايا في القناه، وما تنساونيش بلي لايك، بارطاجيو مع الاصدقاء والعائله.
باش يوصلكم الجديد. السلام عليكم.